إلا ذرود يجوه السنة زينب أنبيلي كيل بين زينة يرسله جيثه سيه بروخ إن كلم سلها زلهرتهم ينبريته ديا كهب الهلت السلها دين سهم إن بريا كيلاتها ذهج ذرولها وارها تيبهن إن كلم سلها تيسهت ينبرياتين كان فهد فانبريا ثهود يسهد إن قلوبي أتي دياكهن ينبني ثهن لسهد فانتني قلوبنا كايد إن بريا سيره جزهد فان كلمتنا تهن تهيد ينبني أسيلي أزل هرف يرجلهن كلام منر إن بني سهبهن فانتني قلوبنا كيند إن بني زنتين سلت يرغل السنة كان مهب فانبرياتهن فهد ينقل توجي زون كمب ينبري في لبنا تنت في انهرتي ألك لسهب أنبري كينا من دهو ينفري سلوج زوهب يربي كلام من سهيد إن بني كلام من سنب من بلواتني على كهار إن بريا جلسني هزين ينبريا قلوبنا كمب فان بريا سيله تسهت من تذري ألاتي أكيهن إن بريا تنسي نجوهم ينبر يفي لكي لبهت أنهلت السنها تمهت ينقل بوتي كين بهير إن برياته ذهب يلتري إلى سينمنب ينطل بي أنا كلامين إن برياته سلهت ينكلها فلجوها سهن إن بني كلا من سبت يرتني ذين السنميهر ينفني كتب نزود يرسلهن كان منب ينبني تلك لتيجر إن بنيها يزيها وهد الكلمتان هاتي بهن ينبني ثلاث فانبري كيلا بها فهب ينبنيت من هلهيد يأكين ميهان ينبني ذير سلهاتا ينتني كيلا من حتير فانبري جروبهن سهن إن هلتت كلمات ينبني زيل سنزهم فانتني كلا في يزيدا فانبر قلوبنا تبر أن كلمة لها سفهد ينبني أتنا ولماهيد فانتري كلا مهجدهن من بلي كلا بين سوهف ينتني سنري تمك أن بلي كلا من تمت ينبني ثلتيها سات
فالكلهن يعجون كهيم إن بني أثيني أزورا أنبل والسلام يجيتا إن هلك الله فهتوكون ينبني يأكل بنستير إن بني كيل بنسم ينبني أكل فننهر يرخرها وذي على السهب ينبني يأكل بنكهد إن بني ثيلة تهجحت فالكلم سلهاتي بهن ينبري في لكلهاتون أن ولك ألب نسرهن ينتين يأكل بنسبت إن بني كلآتي ديت أنهلها فلبيرتهن ينكلتي أزارجي أسد إن بني كلا مريهاسين إن بني جنا كان ميجر إن بروها ثياخاتي سينم أن بلك فلها تردهد ينبني كلئاتي سيها ينكل بي أناكين بهن إن بنياتي أسلهم من تناولني في لكنا ينبني تري هذه جر فالكلها تلسينتها ينفري كهيدي بيرد إن بني سينه تسهد ينتيني كتوري جوز فانبل وسلمين كنب إن بني تيركيتهن إن هلها ثلاثتهن ينبري كتب نفرت فالكلم سيدي جهب فانبني تلي أسل بهد فانبني قلوبي كهد إن بني سنة تمهرا ينبني قلوبنا كبت إن بني كان من السنير ينبري فيني على بيد إن هلي كلام ذهب فالهرت التيل كيل بيهت ينتيني أذيني أزيه تار إن بني قلوبها سهين إن تنلك من رهب إن بني ثيني أستهت ينتيني كيل من السنج بيرها سهيدي زينها مين ينبني قلوبنا كدر فانبرياتين من برهب انتظر السلأتي بناد ينقلب أتفين ميهد من بني قلوبنا سبت فانبرياتي كلسيما أنبل والسلميلاتها ينبني قلوب نذير إنتني كيل منبه ينبني تنبيل فرد ينبني سلها تجهت ينقلب أتمنها بد ينبري كيراتها السهيد ينتني طلوبنا مهن فالهلت السلتي كبا إن بنيات نزريجهن أنفري كيلمه دهير ينبري فلوبنا سد ينبني قلوبنا تبر
أنبيليا كيلا بها تهر فالكلمة ثازية سهت إن بنيا كيلا بها تهب فالبلها سالها تاتين ينبنيا قلوبنا كمت إنبنيا ثيريا ساتيهب ينبنيا قوتفل بها إن هلمسنها تمنا ينجر يفعل كيل سنة ينبني كينا بنسيب إن بنياتنا لبرديها من بني كلام رخصد ينسرها جلمي كمب إن بني ولها تسهد إن بني كيلا مهتهن أن بني كتبين سنب إن بني كيلا بنا فرد فالهلك ولا مهساهد ين بني كتبين تيرد إن بني كيلا من سيجر فانهلت السلمات بهد ينقل بأفل كيلا به من تيني عزي جلهاتان فأنت نذي ألتي رسعتب ينبني قلوبنا اسمهن ينبني كيلا بنا ساتير ينبني كتبنا سند فالكلها تنجارتها ينبني قلوبنا سبت ينبني كيلا مهتهر ينبني فيلا الدولكيزن فانبني سيلياتي بهن من تيريا سلاكيلا زينيد ننبني تنبينا منا من بنيا كيلي مرسدا فانبنيا ختيز نجوه إن بنيا كتبين سدر فالهلت تيلا كيلا بهن إن بنيا ثيني أزلنهن ينكلم فلميل بهد فانهل تجر السلهاتب فانكلبي أتيري السهن ننبني قلوبنا كنب تنبني ثلي ترزهد فانكلذي أجز لها دير ينبري كتنب السنب فانكلم تنماتيه رب تنبني كلمانهاتين فانبني السلجات ذو ينبري السلمان كيمب تنبري كلمير تهد فالهلت السلها تتهب ينقل ذي ألكيل بهن إن بني تيري كالمهد إن بني سنها تمهت ينترها ولا كيل بهب فان بني سلها تتهت إن كلذ أجزنها تب ينبني كتبين هاتير إن بني كلا من تسد فانهلت السلها ترتهب إن بني كلا من تيهيد ينبني تظلي كرت إن بني السلها تزهد فانهلك من تيجيرت ينبني تنكن مينير ينبني تلسين فيهن من بني كتبين كنب
أنبيلي تيري أتتهب من هلهج يسأنا ريما فين بيلي خير يزيد فين بيلي قلوب نزاد فين بيلي كلام نميرت فين تيني يأتينا السلهاج أن كلها فلمي هسهد ينبيلي كتبين سكن فين بيلي خطيبين كنم فين بيلي ثيله سوهد فان كلمات لما رسودو يلقل تيني يكون بند فين بيلي سيلتي كهن فين بيلي عزيلي أجلهات فالهلت الترتي كوتير فين بيلي سيلا من تيبا فالهلك ولزي جمع أنبيريا كوتيذيا سيد فأنبينيا كيلا من توهان ينفيريا ذروجنا سنة تنزلتيا كلمه ينبيريا تنولي معهن فأنبينيا كتبين سدا فالكلمة فجعل تهب فانبيلي كيلا من السنة فانبيلي لا تيري ألا بيهاد يون كلمة في لمها بيهد ينتيري سيري أتبهن فانقلب أتمنى كيرت فانبيلي السلاتي جيدار فإن هلك من تنظر فإن هلبت لأتي بسن من كلواتي جيل خدا فانكل خري في لكرين فانبيلي خلوتي نسنا ينتيني جلوتي بمن أنبر وكليات السر فإن بيني خديني ألخاتين ينقل مسينة نبيرة فالكلمة فجأ أساتهن ينبري قلوبنا ثمن ينبر يته ليكيهر فالهلت السلاء تبيهت ينكلم فلبيس كذون ينبري تنولمات فإن بني كلا من السنة فانهلها جلها زرهتر فإن بني كلهم ينتني ذيل السناب أن بني فلكنا منر في البلوية ملكين فأن بني هثيله زرزهب فإن كلمتان معنى سنب يلتر جأسها بها سهد ينكل بيئتي ملفين ينتني يأذيني دير السدا فالكيلي هلا يجل بيهد من بريا كيلي ملسينب في الهلو تزل مينكر في الهلياتين جاري معهن ينقلب أتلي السودين إن بنياتنا من درفا من بريا السلاة تزهت فالكلام السلاة بهد ينتني كلمة لا بهد فأنت نذتر زلبر ينبني كتبين خادون ينفيلي كلا برهاتير فإن بريا سيني هذا الهزب فالهرت التلمي السنب
ينقلب أتفينهيتين من بنياكيلا من أبهن ينتين يزوره تيسوهت فين كلبت تلمرت ينبريهاتها البلياكيلا مني ماهين ينتيني أثيري جيسيهن للتيرياكونا بندوهن فين برياتيري أذيكهم ينطر بس نجوم الصدون فانكلواتي زلميدر انتنياكيلا من السهى فالهلت ترخاتكهم فين بلويا كتبين السنب ينبرياكيلا بنا فيه ينطل باكلا من ميهار فين برياتي زينا برد فالكلمة لأريده ينبنياكيني بين السمت من هلواتي لكهير ينفير يزور أتومهن إن بلو يفجو أذن ينبرها السلتي يكهت فانهل بساتنت إن بريك إيدهد فالقلبة من كاهم فين بريا زريزي لزبر يمتين يأكل جلوبوثا إن بريا سلا أتامنا ينبني كلام فرا فين بريا زري أسد أهب من تناول ليسأل به فين كلب تردي كمن منبلها ولا يسأهن فان كلب تيزيج زهت فين تريا كلي أسيد هب فان بريا كلا بنا ماهيد فان بريا كلا من توهن ينبنيها السنة ولا فيها يربله ديو كلبوهن فين بني الثلثيل تبير ينبري كلئة الذهب فانتنر كلمين بهت منبني السنتين كانت فين بني تري لها بيد ينبني سينئة زنب فين تريا كيلا منابيد ينبر يفهود يجودر أن كلمتي لزني مهب أنتينيا كتوري سنير من بنيا كيلا من هاتيب ينبني جزولها السهيد فالكلهت لدار تكون ينبنيتني أسفهب ينبني كلامين بهت أنبني سلها تفهت يلتذري أزلهن ينكلمني فيني بينا ينتني جلتيرته ينكر هزلها فهتن أنبني كلا من مازيد إن بني ثني أجزهت رلهلك من يزينمت انظر وأتي اليمينا إن تنيا كلي مرسلة فانثلت جلزار تهم ينقل باتينا كينا مزير فانبنياتنا ملا خود ينكلم سلها توجر فالهرتت لكات السهى
ينكلب فالها تربيهت ينبيني الصدو أجزيما إن بينها السيني تربينا فالكلم فيني آتيمها ينبيني الثلو كلسهن إنتينيا ليكيم بنار فالتيريا زيني أنجانم أنبلها فلما تسهب فالبرا يكولو بنسبت ينتيني كيني من فهم ينبيني السلب رديها فانهلت أول كلابهن إن بينها زهجها السهد ينبيري السلك نبيثا أنبل وسلبي لبها في الهريوت يعجلمهن ينقل بسونكين ميهد فانبيلياتيني ألميهد أنبيلي السلهات السهد فيرتيني كيني أجد منبيلي التلسينه كن منتظري ألبها فهب ينبل يسخنه تيهرد ينكلم فلميل تهاد ينبيلي السهيد يجيرد إن قلوب تنكن ميهد ينتيني السلهات السهد فالهلت أتيلا كلامهن ينبيري أتيني ألتوهن فالكلم أسفل السنبيرت ينتلم كلا بنا فيهن ينتيني أتلا قلوبها ينبيري السيد يسيهت أنت نبين ليكوهن من بني كلا من فنب فالهلت أترهت السهد ينكلب في جلبيهم ينكلب الثونسل منت ينفرك ولا ميتيهن برهة ريئة السهوديهن ينقلب في كنميهن من بنية ريئة بهد فالهرت السلاماتينهن ينكلمني كيلا بيهت فانتيني السلهات التهب ينتيني كلامنا فيهن ينتيني السلهات بهد فيربلو يكيا مهين ينبيني السيني أجلهب وانزلي كلا مردين ينفيني يعبلو كنميناب من تيني زنمين أبيه فيم كلا رتلدير الزنب فيم هيني كلا دوهسهن فانهلت الزلمير التهيد ينكلب لها في لبيهت ينقل بثي جول السهد فانكلم تريد على تهار ينبيني كتبي نسبت ينبيني كلب إلى برد ينتيني أذيري أسد أهب فالكلمة تانية تربيهت ينبيني لكلامي السيد ينبيني كتبنا كنب إنهلت ترسلهاتين ينكلب أفلميل مهن منبرية نسل فيه
ينكلم سلميرتهم انبلو يكتو بنسخد فانتيرياكيني أجزهب والبينيا كلم يزينب ينتيرياتي لهفكن ينبلو يكتو من السوبر فانبينياكيني ميلا جرون ينبيرياتيني أبردهن فانبلها السلها تمهن ينكل خرتي جول سهيد فإن كلبت يلم سهب فأرهلها السلها تبونر ينبيريا كلها رنن أنبيرياتي لجلساتم خرطؤون تيمون بيدين إنها لأسيا جيزتي من ينكل برتل سنب إن بنيتين من كمب إن هلتت لكي لبهد فأنتيني السلام من كرت ينتيري جزيئة أسيهد إن كلها تيكيل بهم من بنيكيل من جارب فالهرت السيلاني سهين فإن كلبي أتمني حاتون ينبني ذرزول فيها ينقلب أتم لكمت فإن بنيتيري أتسهت ينكلم فلها تبؤون ينبني الثوج إلى السيد يرهلك لهذه يزين ينبر يكتو بنسبت فانكلمت تنهاتي بنات ينقل بساج إلى فيهن فإن كلمتي المرياتون ينبل يأذله جزنب فإن تنهل لي كلير أنفني فلزرزينم ينبل يكتو بنبرت منتيني السلآتي زهن فإن كلم فلآتي بهن ينزلي السريات فهب ينبري كلبين مزت فالهلت ترت عست تهب ينقلب في كنميرين ينبرياتين أجسهن أنتيني كتوفيرياتين ينبري كتوبين السبت فأنهلك من يتربهن إن بني ثينه سوهد أن بلواتي كان مينب فأن بني السلآتي رهات فإن كل تله نهيد يمكن فلبرت ينتيني السلامين كمب فالبرهات يزين بيرت في البيري السيري أتيذين ينبيني أكيلا من دور ينبيري السلامي رتينب ينكلب السلك مأتوم فأنتيني أذيني أتسدار فالكلمة تلبيري ديهد ينقلب أتيزون فهب ينقلب أتمنياتير إن بني كلمي لجهن إن بني السلا كلمي هب
أنبريا كلبيها سهن البرسي على كنب ينبني فلا من أبيد ينبني كل منار أنبني سلا بنكرة ينتري جريئة السمت فانهلت التلكيل بيهت منتني زلها تسيد إن بني كلبيرتهن ينبني كلف نزرهد فانهلك ملك لهاهن إن بني ذي أجزهب فانكلماتيا كان مينب منتني ذري بها سهن فانكني في لما نبلوهن منبني ولما نبوهن انتني زلكما ينفلها سلها تسيها إن بني أكيل آري خارين ينبري ذري أجمهن يلبرياتنا من لما ينقلها زل ونما نب فالهرة من كان مينت ينبري سلها تربهت إن كلبت يني ميرا في الميري زيدي ألماهن ينقل بفلكيل بهم من بني كلمان تبر ينبري تلسين مينار فلترجي ألمنكها فلتري إلى السلفيد ينبني كنوتي منب فالهلياتي بأتنا سند من بني كلا ترميات في البني سلاتين سهن ينتني في لمن باهت أنبري كتبين سنت في البري ساتنم ينبني كلا بنميرت إن بني سلها تتيهت ينكذري ألكي بيران ينفني صلوه تيزيهن وانكلم فلمارتهن ينبني سنية زمن ينكلب أتمرياتي ينفني كلا منتهن فانهلت السلمير زهت ينكل بيئة جل زينب إن بني كلا منأخر ينبري الصلبين كمن فيم كلها تلميل مهد ينتيني سنزل مرب فيم بريا كلا برسهد فانتيني كلمين تهن ينبر ذي ألا كهوذيهن ينكل بسن بينمن من كلفي ألا برتسن فانهلت السلكين بهت إن بني كلبين سدت تلوركي ألا بيعذوه إنتني تيري ألهيما ينبر يكتب نسبت فالتيري كان من دوهب فالبيري كلبي رسدت فالتيري تري ألا بيهن ينقل بوتي كلبهور فالبيري سالي من كمن ينبري فيني أجزمت ينبر يسأل كلبيها ينبري كلبيرتها
فالهلبت يزل مهن ينقلب أتبيري ذهب يمكني أجل من السنة فانتني عذيري أساتيهد إن بني كتب نزيبت ينفيري قلوب نجار فانتني أزل فيهم من بني كلمين زلب في البرية تذر الهفر يلقلهن تنزن ينبري زيري على كاهن إن بني كيلي بروتي هد فان بني تنزيل سهد ينذل يأجل أتيبهن ينقل بسلها تربهن فانكلها الثلتي السهد فانكلها ترجيل السهد ينبني كيلا مهن ينبني عذيري أسله ينبر يكوم أنمينا في الليرها السنتين كنج في البرية كالسيل بهد أنتني يأكل بين السمن أنبني فيني أتيره ينبني السيل مهزها فان كلمة تلبير ما ينبني كيلي على السهد فانتني ذيني على تير فيني جيل زنحات منبري السلكيل بهن فانبني تليري السنب يلقل ليكيل من ينتني رياجها السهد فانتني ذي زاد يلميري النياتين مرين ينبني جل فلسهم يرسله النياتين مناب ينبني فيلمين مهن يرتلي ذيري أزلهب ينقل بأتياني كمت أنبني ثيني سلهن ينكلمتي زنمنب ينبر يكتب نزيرت يلفيرية من المناب ينبر يفيني أجزيهن ينكلب السلف لمهن برهل وأتي لبين كمت إن بلي ذيري أسلهد ينقل بأتياني كمن منبله تل زينة راد ينتري قلوب نسيدت في كلبتنا من سهن ينبني فيني أتربيهن من ترياتي لذي جهب فانبري كيني مرسهد فالكلمة من ينبري كتب رديسد فين كلمة سلها تبيهت ينبني كلمة السبر فالكلمة نجن مهد ينبني خطيها رساهن فين بني كلمين سند فالبرو كلا برهونب فين بني كيلا من السمب فالكلمة تردي كند فين بني ثلها سلهب ينبرياتي كان معهن من تناول مسألة بارد فين تيريا كيني أزانهن
من بريكيني أبتها ينبر يفضل أرهم ينقل باكينا ميبيرا فانبل خوتيني على سابر ينكيني تراتي يفهن من هلت اللبسن هاجد ينبري كتب نزينب من بميكيني بنا منب يلهر وتلمل فها ينقل تسنتير السوي سلبريكين مناتما ينبلها في مهر درون فالكل بس أنا ما تمهد ينكلم فلم نلبهت في البريا كلم نزارت فالبريو كان من كين في البريا ثيني أجزرت في كلها السنة تزنب في كلمة من بهون ينتين يدرو في كلها السنة مهب ينبري عكينا من فرا فالهلة السلامة تجرت ينقلها تيكينا بهن فانبري السلامين تهب ينبري عكينا بها فيها فانكلم تلميذ الذهب ينبري كلامين فهب ينبني كتل يسيهن ينبني كلا من بعد فالكلمة تلمير السهب ينبري كلي بها تهون فينهلها السهجة تتهر ينكلب فهتين بهن من بري السنم من مهن يلفي ليأكل بنكر فين بني ثير أسيهتون ينبني جل من كنب البري فينه سلهب ينتني كتني كمب فين بري ذيره سمهف فالهرت التلمين كهن ينبري تير أسيهبت فالكلها السلها تجهد ينتري ولي كمه تار ينبري سيازين مهين ينتنذي أجزيل بيهت والكلب ترها باتهن ينبري كيني أسفهر في البلية نمن مهين ينبني ثلو ترسهن فالكلمة تلجار تهد في امتريا كيني أسلوهن ننبني فيني ألذيرين ينقله جيسن بيراد ينكيني فلمي السنير انتري جلمين بهن والكلب السلها تمنهد ينقلب إترسينها توم في الكلائد يكين مناب ينبر يؤذر من السنب فانتيني جلبي رسهت منتيني قلوب نسدت فالكلبتي كظهر ينبري كلبين فهم ينبني كالتي رسدت فانهلا
مسيهب من كلغتي فاني معزين يونتيني جلبيرة تسوم فين بيريا كيلا بنفر ينبيني قلوبه سيهم أنت نمل لي تمير ينبيري كيني ألا بيهون منتيني أزل في رساج ينتيني كتبيري هاتم ننفلك من يتيمهن ينبيني كالياتي رهات فينهيني ثلاث سنب يمتنذي على جمسهد فين كلباتي السهد فالهرتت من كمب من بني في بها تهين ينتيري دولو أسده ينكل بوتي كينا بيرت من هلها جهسهد أنسليني تنذيان ينبرو يأتوبي ألمسد ينكلم تلباري أتير ينفيري أجيري أسلهرون ينقلب أتمر ذهب ينقلب تيسنجور ررتيني كيلا من بين فانبيني ذيني درس بهد ينكل هسلا تنب فانبل وتنر جزهن ينكلبتي لما تهب ينبيني ذيري زها ساهب انكلم فليعتب أهل ينبيني كتوزي النهم فانبيني سلها تزهن فالهرت أتلها تسهت من بيني فيني أتمرهد يلقلب أتمن مين فين بيني يزيني أنا لها فالكيني جرتين هاتون ينبر يعقوب أتسنب فانبيني كلامين تمر ينبيري ثيري أسأتهن فانكلوتي زنبيه ينكلب في لبيرهاتون فانزل سلها تاتيهم ينكلب فلا في لبيه فين بني ثيري أسألهت منتيني قلوبنا كبير فالهذر السلاتير ينتيني كيلا من أبهات يلتيري السلا كلب فالبيري كريئة التهب فالهلت السلا تب ينكلم فلا تير جهد فينفيري ثيريزي تهن منتيني كتب نزيرت فين بيني سلها تب ينكلب فلم يرتهم ينبيري كلياتي سيلين فين بيني ذيري جيديها فالكلمة نمسي أتار ينبيني كتبنا كهين فين بيني ثيري أجزهد فانهلت أتلها تسهب ينقل بيئة من مهين ينتيني كتود يزيرت من فيليا ولميان ينتيني أفيني على السرى
فالكيليا تلمينا من بيليا تيرزها جهد فالكلمة نمنا بيمت ينتيني ختيسين هاتب من بيليا فيلمينتين ينتيني سلكيل حتر فالهلبت تنمين مرب ينبيريا كيلة تهجرت انتظري أسل خوتيهم ينكلم فلبيرت تهيد إن بني كيلا من بينار يرجله ذي زيل فيهن وأن كلمة تنمير بات من بني كيلي بلا سجز فانهلت السلبيرت ينقلب أتمنى كهم ينبيري السيني إذ أنهم ينتنولي قلوبيهر ينبيني كوموتين سنة ينتلها جلها تسرت يمكني تربي زيهم ينبيني قلوبين كانوا فالبيري تنسلميتا ينقلب أتتلبيهد ينتيني الثيني زرزان فالمنياتين بنهوتون ينبيري كله سفاد ينتيني ذيني أجهاتم فيمتيني ريهن ننهل من نياتنا ديرا ينبيلي فيلي تسيدان ينبيني لكيلا به فهن ينبيني الصدور يجوزب ينكلها تلمين السيهن ينتنذي ألا بلا سهن ينتيري كتبنا كمب من تنهت تلزير جهن فين بيني كلمي رتهين من بيني ذلوت نهرود فين تيني كيلا منب أنب فالهرت السلاعتي ديهب ينذيلي كيلي أسدها ينبيني كيلا من السهن فانتنول ما تريد ينبيري كيلي بلموهن منتيني زنم مرب فانبيري كيلي سليهن فانتيني كان مناب منبرو يفولوه تبهن وانتيني قلوبنا كرا ينبيري تيري أثلهن ينتيني أجل السبر فالبيري كيلا بها تهن منتيني أذيري أسعد في الكله نيامين تهون ينبر يأكل بنا كما فأنت لها السنة تربهت يلكلي ليتمن فين بني ذيري أسلهب ينبل يكوب أتمنم فين بني ترم المليات يسانير إنديريات مأفوه خوتون ننكل من يتمب من بنياتي رسنا معهن يلكل بفلكلت ينتيني السنة تتهب فانبيلي كلا بعيد ينبيلي تيري أتتهب يلكلهن كمد
ينبيني السيلي أجزمات أنبرها الثلاكي لسهج أنتيني السنة في نبيه ينبري كيني أتمهب من هلك ولا يرد في بني السلهاتت من تيني كلام مناب في البيري السلتي وان ينتيني كيني أرى فالهلم السنب في ربيني السيني أجمهب ينقل باتي كماتيهن إن بني ذيري أسلهت فالكلمتين السلا بهج فالكلمة ترتيهب ينقل بثي الزنت ينكلب أتمني إن بني فيني ميركهن فالهلتي سيلة تبت ينقل تيز يجير التهب في كلهن كمين ينبيني ثيري إيساد فينتيني كتمنب منتيني السنة لكتر فالهلب السلامة الكلام النيامهين في بني ذيري أسم ينتيني كتبينه بد فلترك منابيرت ينبيني السلها تمهت ينتنب إني كهم إن بني سنه زادهن ينقل بفلك كما ينتيري جرتي لكهب في بني السين أتير ينتيري كل بنم إن بني فيني ترسهب فالكلام السلها ترجهد فينتيني كلا منب من بني تيره تار فالكله نيك من في بني تيني من السهب فانهلك من تيمب ينبني كلا سنختور ينبني عجل بهب فالبيري سلواهن يلتيري أكيلتهم إن بني ذريبون السنم منبله ليكمب فانت لها جر السهد فالكلمة تنمسد من بني كلا ديريد في الكلهن يكمن ينبري تلا السنب الهلبي أتمنيد ينبني كلها تيرهن فالهلة السلة ترج يلكيرها تي السنر ينبني لك لبيها ينبني الثهوز من فانكلمة لبرد في بني كيلة تجزهم فالكلمة يسبت يمكني ترئيست الهلك من ميناب ينبني تنمين مهيد في السين أتب ينقله ترها تب ينكلب السلهبت من بني فيني تردهب يلتيري الزيل منيب
ينكلهن كمنينب فانتيني سنبر من بيني كينه تجرهد ررخلها السلهاتين ينكل بي أتمنه توم يربل يأكل بناب من تينيتي لسينسهن كالهلوات يفهد يرئليات يجلهاهم انظله ليتها إن بني كيري ألن أن بني سلميرت إن بني كيل بهت من تنسل متير إن بني تملهد فالكله تيكر ينبرها تلزيهات من تنسل كين في تيني السيني أتوا واربل يكمنها ينبني ترساتب إن بني كيها ذهب من هلها السلها تردهب إن كالذي أزاخرين ينبري أكيل نهب فالكلها تلبيهاد ينبل يفيري أسين ينتيني أكيل منب أنبني تهود إريهاتيم أنبلها الثلها ستهار يلكي لي جلبين لهن منتيني فهن فالكيلي عذيري أسلهب منتيني كان منار في بنياته زها وهب فانكل وترسعت ينبيري أسيها جهن ينكلها ولا مهد ينتيني لهن البيريا ملكهد أمثلها فلكلب ينبيريا تمنين كما إنهلها السلا منب ينتيني كلام منب إنبيريا تيري أجير يلتيريا سيني لب فانكيل متنا منب أن بني كيني أتر إن هذا السلة ينتيني أذيري أسد أنتيني كتو بنير ينبني تلجوز إن بني السلكيها فالهرتي ألا تهزير ينتيني كلبين إن بني السلكين عذيرد إن بني السيني إتر فالكلها تنميل بهت ينبني كلم منب فانبني السلتهب ينذني أجرتهين فانكني السلبيهاد فانكلمت منب ينبر يفيني أتير ينتيني السلكما ينبر يكيل سهيم فانكلها اللياتمون ينبني تمني مسهن فأنت نزرت جزلب ينبر يكلم منب والبرتي أنا منير يلي هزيني آثار
واللياجل كما ينبل هاتي فنبيهاد فينك لها السلا منب ينتيني كينا مرد فالكلها الدرز علب ينتيني تينا منيه فين بيني يأتيني كلب ينبيري أستيني تجمب فالهلت من يتار يلقل ذي ألبيما من بين يعذيره سب ينكلم ثرج عهب فالكلف لها السهب ينبيني يكينا من زير إن بيني يتمل لهب واللير يأتي يتهن والكلها ثلها سب ينتيني يسانيهن ينبل يك من نهيد ينبيري فيدي أبر يلقلهن هفنس ينتيني يكاني آذان فينه جيازيه ينتيري يسيني عبير ربل مني كان إن بيني يسيني ميخاد فالقلوب يتم ينبيري يأتيدي أمت فالكلها السلبهت من تيني يأذيري أسد فالكلها تلمنب ينبيني كان منب فالهلت السلها تب ينكل زجر السهب فانتيني كان منب من بيني يأذيري على السهم من بيني كان ميرد من بيني قلوبنا السبت فانكلم لي تمير ينبيني يأتيري على مهن فانهلت التلا منب ينقل بوتي زين الذهب فالتيري يكيني أبير ينبيني فيني أماتهن ينبيني كتبين السبت منتيني كالسيها جهب فانتيني كيني ألا تيرين فين بيني ذير السبت فالكلها جل مات ينبيني ذيري أسد أهد كلها ولياتهم ينبيني تمن نمار الجيري عزيري أدور ينقلها السلبير التهب التيرياني السنم فين بيني أكيم النهيد فين بيني يأتيه ديهب وانبرها السلمي تجارت فالكلها تهساب ينكلب في لأمهن ينتر بيئة تسعا ينقلها جل الصهب فانكلم تلو غرب ينبير يعذيري أسى خرطلهن كان فانبيني يأتيري أتم من تيني السها فيه ينبيني السيني مجور يربيني الصلاة ينقلب أتمهن فالكلها السلبات ينتيني فيني أتر فالكلها السهجاب ينكلب السها في زر
فالكلب أتمينير ينبيني فيلمي كهون ينبيني السنة ومن ينبيني قلوبنا السعود يالفرهت تلهاتيب ينكيني سيلمنم منبيني ظلم مسد ينبيني تيها تهج فين بيريا كالي آتير من بيريا سيني منب من تينيا كلب برات فالتيريا تيلا سيهن ينتينيا كلب أهب منهرة تنميهت بالهرتي أنمينات ينقلها السيازيمين فينتيني أزيل منب يالكلب أرخاتين يلبيريا كان منب فالتيريا ذير السيلب انتنا منيا كتون ينفيني أتيري أتب من ذلها جلسات ينكلر تلبيه فين بيليا كيلي منم ينبيليا سينيميها تهين أن ترك لها فهم ينبيني تيني برمهن في الكلها ثلاث النب ينتيني منيميها أنتيليا زيلمني فين بيليا كهود إلى بمت من هلت السلهات أب فين بينيا كيلا بها السهين فين تينيا كيلا فرا يلهر بسهم من تينيا تيلا بهيب ينبينيا ذيري أتير فين كلهن كمم ينتنها السنة بهت فانتيريا كيلا تيب ينبينيا سينا تهن فانبلها السهف أهب ينكلب الدرج أتب فين بينيا كالي آتير ينبيريا سهف أهم ينبينيا كلبينت فين بينيا سهف أهب يلتيريا كيلا حجر فالتيريا سنهات أب بالهرمنيا كينا من أب من تينيا تيني السلب فلا كمل تمب يلهرج الزلمهن من بينيا كيلي منا يلبره تياني داتهون فين بيريا كيلي أبد من تينيا سيني إيتر فالكلها تلبهت من تينيا كلب رساتب فالذينيا كيلي أريد ينتينيا سيني مهون فالبرو يأكلوا بيت منتينيا سلهاتب أنكلها تمثلت فين بينيا كيني أجير فين بيريا تيركهن ينبيليا سلهاتيم من تنوتر السهد ينكلب في لأسهن ينكلب أجلهن ينبيريا تيها السهن فانكلم تنمنب ينبيليا قلوبنا كمب فين بيليا سهتهب
ينبري كلبيهت من تنهني فيما ينبري كيني ألت فالبيلي سلب أرت من تيني ثلجهت ينقلهن كمين فين بني سين لكن يلفيرياتي لمن ينقلها تلزارجهن يربلها فلسها من بلمن ياتي من فسا للتليادير ألمرين انتني أجل فلساهب أنبرها السنمي لمنب ينفيني يأتيني ألب أذير انتيري أسألك ألم ينبيني في لمنب أنبرها الدل السنب يربل يكيبي ألب إيهاب من بيني يأكل بين كارت من بيني يسأل جوزة تهم فانتظر سالتيه ينقل بؤة فنكيم فان بيني يثيني إسار ذهب ينكلم تلسع تجهت من تيني يكيل منيم ينبري في تيرود أن قلت رسل وبأن ينكلم السنجمت أنفل وسل كما ينذل يجيري أهيم فين بيني يأكل بيرو ينبر يأتي لسب أنولت ليكيها فين بيني كري أسعد فين بيني ذلكهن ينقل بأتنكمب فلترى لسم الذهب ينبني كيما نواب فين برياتهن كهير فين بيري ثيري أتجرت يرتيني هذا السنب ينقل بني كمب فانبلها ثلاث سهب ينكلب ترجعهب في البريا كليئتين ينبني ذيري مزلهم فينتيني كيلا بيهت فين بني تلسنب فالهلت ترهاتب ينكلب تهيدها سهج فالكلذي ألبين ينبني كني برهار فالبر يطير السهب ينكلذ حجيزها لكم ننبني كيني باين من بني ذير زين زرد فالكلهب إن كلم لي مهاب ينبني تيم الرهب فالهلت السلبينب كم لرتي على ذيرين ينتيني تيمنهم فالبلها السلمنب ينتيني تيرب من ولت أسألها وارها فالهلت رياء وهب فالهرز لينياتي من إن بني تونو كانها من إن بني ذيرزي كرا فالرتات لوز أمهب وانكلبت تلور بيهت إن بني كيني أجيب إن بني ثيري سب وانكلبت تيريئة السيرين أنبلواتين كهم ينبني ثلب سد فأنتيني أكيني أجر
eleret i eleth i hes ehet